هل لديك أعطال في المنزل ولا تعرف كيف تصلحها؟ هل لديك أعطال في أجهزة المطبخ؟ إليك الحل. أخصائي في تصليح الثلاجات والطباخات والنشافات والفريزرات والغسالات العادية والأوتوماتيك. لدينا حلول مبتكرة لكافة المشاكل التي تواجهك. نقدم خدمة ممتازة لإصلاح كافة الأعطال بأحدث التقنيات. لا تتردد وتخلص من المشاكل والأعطال التي تواجهك بالطريقة الأفضل عبر اتصالك بنا.